بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إخواتي متابعيني الكرام، يا رب دايما تكونوا بخير وبصحة وبسعادة، وحشتوني. الزمالك أمام المصري النهاردة، المباراة انتهت بالتعادل ونقطة لكل فريق، والفريقين استفادوا. يعني التعادل خدم الفرقتين، خلى الزمالك مستمر في القمة، خلى المصري يقدر خلال المباراتين الجايين اذا فاز او تعادل وكسب يقدر يوصل. خلال المباراه في حاجتين مهمين بانوا خلال المباراه. جروس تغييراته تقريبا بتتكرر، انه بيبدا بحسام اشرف، يدي فرصه في الاخر ويطلعه عشان يبدا يدي فرصه للمهاجم الثاني، المهاجم البديل. وهنا الأهم فيه هو مصطفى شلبي، هو البداية بمصطفى شلبي. إزاي هو عنده مشلاك وبيبدأ بمصطفى شلبي؟ دي مشكلة كبيرة قوي. مصطفى شلبي بحس إنه قافل على فتوح، كمان مش مدي فرصة لفتوح إن فتوح يتحرك، مش قادر يعدي من لاعب والتاني او يقطع او يشوط. في مشكله كبيره عند مصطفى شلبي، والاهم ان المباريات اللي مستوى عبد الله السعيد فيها ما بيكونش قوي وما بيكونش بالفورمه، نادي الزمالك بينقصه كتير. الزمالك فعلا ناصر ماهر فارق كتير عدم وجوده مع نادي الزمالك، لكن اللعيبه عندها روح. حسام عبد المجيد بيحاول، مجتهد، مدافع قوي، يستحق انه يحترف. اللاعب ده يفرق كتير مع المنتخب لو احترف. الونش مباراه عن مباراه بيرجع لمستواه. شايف ان فتوح كمان بتركيزه يقدر يدي اكتر. شايف مشلاك لو خد فرصه واثنين وثلاثه باستمرار هيبقى جناح يعني خطير مع نادي الزمالك. عمر جابر بيلعب بالخبره، قادر يعرف امتى يطلع، امتى يغطي، امتى يبدا ياخد واحد على واحد. لا، فعمر جابر مستواه متقدم جدا. شايف انه اللعيبه قادره عند الزمالك، عايزه، اللعيبه بتجتهد. زيزو النهارده لا بيحاول، حتى الكره الاخيره اللي قطع فيها وجري ولعب بيها بسرعه واداها مشتاق عملها بالعرضيه لعبد الله السعيد، وما كانش فيه توفيق بس ان الكره يتم احرازها. لا، انا شايف ان الزمالك لا موجود، وموجود قصاد فريق المصري اللي كان لسه لاعب قصاد النادي الاهلي وضغط على النادي الاهلي. يمكن النادي المصري النهارده بعدم وجود دغموم ممكن فارق مع النادي المصري، لكن النادي المصري في اول 25 دقيقه في الشوط الثاني لا كان مسيطر، قدر يضيع، قدر يضغط على المدافعين، قدر يسبب مشاكل، قدر يعمل مشاكل على دفاع النادي الزمالك، يسبب خطوره. المصري لعب مباراه بطريقه دفاعيه جيده، بيحاول يستخلص الكوره، بيحاول يقفل المساحات، ما يديش مساحات. علي ماهر استفاد من الدرس في المباراه الاخيره. شايف ان الزمالك كمان بالمستوى ده وبالوضع ده محتاج جناح كمان يقدر يكون بوضع احسن من ده. لكن الزمالك برجوع احمد حمدي وناصر ماهر، لا الزمالك فرقه واقفه على رجليها. شحاته مع دونجا لا قادرين يقفلوا نص الملعب. وتحيه خاصه بقى لجمهور الزمالك، وليا بقى عتاب على الجمهور المصري اللي حضر المباراه، وبالاخص اللي حضر المباراه. جمهور الزمالك بيولع نور التليفونات في الدقيقه 74 لذكرى شهداء النادي الاهلي. اذا انت الجمهور المصري مش حاسس ان دول شهداء ومش عايز ترد ده، انا شايف انك كنت تحاول ترد نوع من انواع الاعتذار اللي بتقدمه باسم مجموعه ممكن تكون مندسه للجمهور المصري عملت سبب الحادثه. لكن كمان انك تبدا تصيح وتعلي صوتك ويبقى في شتيمه في الوقت ده واختيار الوقت ده،